انت نوفل، ما بقيتش نقول لي صوفيا، انا في نوفل طالع في نظرك اش بان لك في التوبه؟ انك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. اش تقول لي بصراحه، شنو بان لك انت زعما كي جاك الخبر زعما؟ تفاجئ صراحه. ياك؟ زعما الصراحه. والله العظيم. الله يسهل عليه. امين. ولا آمين. التوبه راه الله. التوبة مفتوحة الله سبحانه لأن وتعالى. الله تيقول لك راه انا اللي تيتوب راه تنقبل منه توبته. دري خلق الله سبحانه وتعالى دريه ورد راسو دريه ومن بعد تابعني. هي مزيانه وما مزيانش في نفس الوقت. اشنو اللي مزيان وشنو اللي ما مزيانش؟ ورد راسو بنت ولكن بعد تابعني، عرفتي انا كندوي. صافي. اش بان لك؟ خونا نوفل. خونا نوفل، لا عجبتك بعدا الدخلة. خونا نوفل. تعالى ورجع. ان الله غفور رحيم. شو تقول لك؟ الله يعفو عليه، الله يعفو عرفتي أنا كندوي. عليه. راه بنطلقوا عامة، فهمتي؟ واش سؤال شخصي واحد السيد تابع ال social media، ولكن نجعلوا سؤال عامة. فنظرك انت شكون، اش تيبان لك في ذاك اللي تيكون دري تيخلق الله سبحانه وتعالى دري وتيرد راسو بنت، ولكن من بعد تيتنادم مع الحال وتيعاود راسو، تيتنادم مع الحال وتيندم على داك الشيء اللي دار وتيرجع كيف ما كان؟ عرفتي على ما كندوي؟ على ما تدوي. و normalement الجواب ديال هذا السؤال الا سولتيه لاي واحد في العالم، خصوصا المسلمين، دابا الا سولت الجواب باين. قول لي اسمع. الجواب باين. اسمع منك. هو شوف، مني ترجع للانسان ياك، ترجع للاصل ديالو، تطلب المغفرة من الله عز وجل. الا كانت التوبة نصوحة راه غادي تقبل، الا كانت شي حاجة من غير هذيك التوبة نصوحة وهادشي ديال اللبس وسميتو. فنظرك انت نوفل، ما بقيتش نقول لي صوفيا، انا في نوفل طالع في نظرك اش بان لك في التوبه؟ انك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. عرفتي شنو طرا دابا في ال social media على حساب، باش نقول ليه طالوني نقول ليه نوفل. نوفل. اشنو بان لك؟ مرحبا، واشنو بان لي؟ هادشي تخربق وصافي. لا توقعتي شي نهار زعما، واش بان لك في التوبة؟ لا ما عمري توقعت صراحه. صدمك زعما ولا شنو؟ والله الا صدمني. واش تقول ليه بصراحه، شنو بان لك انت زعما كي جاك الخبر زعما؟ تفاجئ صراحه. ياك؟ والله الا ما عمرك تفاجئ. زعما توقعتيها زعما ولا؟ لا ما عمري توقعت، ولكن الله يهدي ما خلق وصافي. سبحان الله العظيم. هادشي اللي كاين. اش بان لك التوبة ديالو، تبان لك حقيقية ولا ال buzz لا شنو؟ وشوية المهم فيها داكشي شوية زعما؟ فيها شوية هكاك. ما عندي ما يتسمى. في نظرك دابا انت شي واحد كان خلق الله دري ورد راسو بنت، ومن بعد تاب الله سبحانه وتعالى ورد راسو عاوتاني رجع كيما كان، اش تقول له؟ تنادم معاك. والصراحة الله اللي تيهدي. باش الانسان ولا شي الانسان تيتبع واحد شوية باش سميتو. ولكن الله اللي تيهدي، وهذاك الشيء راه مثلا كاين في الحياة شحال من حاجة كتخرج في البنادم. النطاق ديالها. تيخرج على الطريق واحد شوية تيعاود يرد راسو، وتنقولوا الله يرد بينا وبيهم. امين يا رب. كاع اي واحد لا اللي يعني هاك هاد السيد ولا هذا لا. كنعاودوا عليه دابا مشهور في ال social media، معروف شوية، عرفتي ياك؟ سمعنا عليه، ولكن اش بغيتو؟ واش بغيتي تقتلوه؟ لا. واش بغيتي تقجوه؟ لا. تقول دابا الله هو يهدي تاب ما صافي، الا تاب الله اللي تيقبل التوبة. التوبة بصح. الله اللي تكون تيقبل توبة التوبة. نصوحة. نصوحة. الله يهدي من يشاء، point final. انك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. واش تيجي شتي مع الا الآية الله صاحبي؟ الله تعالى الا بغى ينزل الرحمة في قلب شي واحد حتى الدقيقة 90، واخا تبقى ليه ديك 2 دقائق ال final بغى يموت صافي، فهمتي؟ ان الله غفور رحيم اصاحبي. وتجي شوف تيقول لك الله ما دو الايه ما غاديش نخربقوا الايه. ولكن مضمون. الا بغى يستغفر، الا ما دوم استغفر الله العظيم. الناس الا بغاو، اش بغي نقول لك، الا الانسان بغى يطلب الله من الرحمة من الله عز وجل ما عمرو ييأس. ما عمرو يأس من رحمة الله. ما عمرو ييأس ولا تقنطوا من رحمه الله. ودير دير ما عطا شنو. خصك استغفر الله شوف داك الذنب ديالك استثمرو. تستمر الله. الا كنتي تدير واحد الذنب استثمرو، يعيا هذاك الشيطان ويزيد في حالته ويخليك صافي ويبيع حمارو. والله العظيم ما تساهل. الشيطان يبيع حمارو. ويزيد في حالته. استغفر دير كنا مني تنفيقوا، ماشي صافي يا صليتي خمسة الصلوات في الجامع صافي. وصدقتي وزكيتي. راه صافي. صافي راه انت ضامن الجنه. صح، لا. شوف. ما بلاش. ان الله غفور رحيم، وبنادم يستمر الذنب ديالو. درتي شي لقطة استغفر الله العظيم، استغفر ديما اذكر الله هادي وهادي. تذكر الله حسن. ولا اله محمد رسول الله. شنو هي بعدا؟ مرحبا مروان. مروان، ها هو مروان الدراري. ومرحبا بكم. الله يحفظك. الله مرحبا بك. الله يحفظك اخو مروان، الله يسهل عليك. الا كان راه دابا راه تنديروا الغلط تنقولوا يا ربي توب علينا، وتنقولوا نديروا لهذاك الغلط نقولوا يا ربي توب علينا. علاش؟ لان ديما الله تيكتب لك هذيك التوبة. صح، اللهم الله. ها؟ صح، الله العظيم. راه شحال من واحد تيقول لك ما خصكش تخسرها عاوتاني. ايه، تيقول لك الله راه ما تشكران، تنقول ليه بينو وبين اللي خلقو. بينه وبين اللي خلقو. حنا ما ايه حنا بعضياتنا ما نقدروش نحكموا على بعضياتنا. سبحانه وتعالى. ولا رد به الله راه داكشي اللي بغينا ياك. والله قسم الراس. سمعت هذا الشيء باش ما سمعتو والله الا سمعتو. لا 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 العظيم لا شي سمعناه. ولكن تتقول الله يهدي ما خلق والله اعلم. راه واخا انت تقولها ليا تنقول انا الله اعلم واش انت السيد قال لي الحقيقة ولا تيكذب على ذاك الراجل. بصح. الحاجة اللي بيتيق بها بنادم هو يشوفها بعينيه او لا يكون عليها الحلفان. دابا فراسكم طالوني اش دار؟ اش بان لكم؟ اش بان لكم في ذاك ال plan؟ plan مزيان هو هذاك. الصراحة هدا الله هدا الله يعني شي حاجة زوينة مزيانه. اش بان لكم زعما شي واحد كان خلق الله سبحانه وتعالى دريه ورد راسو دريه ومن بعد تاب يعني هي مزيانه وما مزيانش في نفس الوقت. اشنو اللي مزيان وشنو اللي ما مزيانش؟ مزيان زعما هو رجع لطريق الله وما مزيانش حيت في الاول دغيا داز هكا كلها. ولكن كيقول لك العبرة بالخواتيم يعني دابا تنشوفوا حنا الخاتمة ديالك كيف دايرة. وحيد الشعر فهمتي؟ كاين بزاف على حيت بزاف ياك بالك انت ندم بزاف. ندم بزاف باش هكاك رجع هو الراجل. الله يعطيك الصحة. واش هكا يعني خصك شحال من حاجة ثاني باش المهم هو البداية ياك. شنو كاين؟ واش تقولي ليه؟ الله يستر لي صافي كاين هادشي اللي كاين. انا طارق اسامة الله يحفظكم ديروا اكرم. هذيك تنطق بها ولكن تجي تعاود ليا في القهوة تا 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 تا. لا هاد السيد هذا سميتو نوفل طالوني تقول لي نوفل طالوني ما بغيتش نقول ليه صوفيا دابا حيت دابا فهمتي. بحال قلتي وراه من احسن هكا كي قلتي ما عندك تيقول لك سميتي هي هادي ما باقيش تعاود تردو انت الله يرحمك. قول لي نوفل ماشي سميتو فهمتي ما بقيتش تردو ال passé وهداك الشيء يعني خرج فيديوهات كيبكيو بحال نادم فهمتي شافوا الناس نادم vraiment. دابا تقول بحال نادم انت ما متيقوش. لا لا ماشي انا صراحة تيقتو تيبكي وسميتو سمعت هاد الهضرة وعاود ثاني سمعت بانه راه رد به الله. والله سبحانه وتعالى راه تيرد بالعباد راه شحال من واحد تيكون وتطلبوا الهداية لكل شيء. احنا براسنا تنقول يا ربي والله الا لينا علاش واش بيتبع البشر؟ البشر وتبعوا حتى تعيا ولا بد ما يخرمز لك راسك ولا بد تلمع لك عيا. اش واقع اخويا؟ ما عرفتش اش واقع والله ما عرفت. ندوي لك عامة زعما نقول لك اش واقع. شي واحد دابا خلق الله سبحانه وتعالى دري ورد راسو بنت ولكن بعد تاب. عرفتي انا كندوي صافي. اش بان لك؟ خونا نوفل. خونا نوفل لا عجيبة نتاك بعدا الدخلة هذه تاع خونا نوفل. لا عمر هضر داك السيد تا هو بلاش ليه هذيك الحالة. ياك ما نبغيوش خوتنا المسلمين هذاك الحالة اخويا. الله يعفو عليه والله يجي ليه شي تاويل الخير اخويا الحبيب. اش بان لك الحمد لله. الحمد لله ما يعفو عليه الله وهكاك الله يتوب عليه ويجي ليه شي تاويل الخير. ما عندي ما نتسالك والله العظيم ما عندي ما نتسالك. الله خونا نوفل الله يحفظك ليا عشيري. فراسك اش واقع في السوشيال ميديا دابا؟ واه فراسي. اشنو واقع؟ لا ما نقول. لا قول هذاك بنسولك هذاك السؤال ليش؟ شنو؟ ما عرفتش. تبريك اش واقع؟ اش واقع؟ قلت اش واقع؟ قال لي عرفت قال لي خلي داكشي ما عرفتش. الشاهد هي شي واحد خلق الله سبحانه وتعالى ولد ورد راسو بنت ولكن بعد تاب الله سبحانه وتعالى ورجع. ان الله غفور رحيم. شو تقول لي؟ الله يعفو عليه الله يعفو عليه. عرفت انا عرفت والله العظيم ماشي مشكل ماشي مشكل والله يدخلوا البلاد على خير. انت دير هاك وهاك وتتقي الله. تتقي الله ما نهضر لا في هذا ولا حتى حنا عندنا وليداتنا وعندنا سميتو اش نقولوا تنقولوا الله تنقولوا الله يستر الله يجي ليه تو سمعنا الشيء وسميتو ولكن الكمال لله سبحانه وتعالى. هادشي اللي اش نقول لك ملي سولتيني انا جاوبتك. الله يحفظك ولا جاوب حنا جواب معقول وما عندي ما نتسال. لا لا زعما الصراحة والله العظيم الله يسهل عليه. امين. ولا قال التوبة راه التوبة راه الله سبحانه وتعالى. الله تيقول لك راه انا اللي تيتوب راه تنقبل منه توبته راه تنقبل منه التوبة. وسمعنا بانه قال لك راه تيدير الغلط وعاوتاني يقول لك راه تيتوب الله. ايه دير الغلط وتوب الله. واحد النهار ما باقيش vraiment النهار ما باقيش ترجع. الله يعطيك الصحة. والسميه العزيزة اكرم سليم اسيدي متشرف الحبيب. السمية بعدا السي محمد. السي محمد ما عندي ما نساك. وهذا الصديق عبد القادر. السي عبد القادر عبد الله عبد الله السي عبد الله الله يعاونكم. شوف كلام معقول الصراحة الله يعني انا واش نسولو مباشرة فهمتي باش ما يجيش السؤال كي زعما طلقت السؤال زعما عامة فهمتي.